لما أصحى من النوم بحس في ألم في عضلات الوجه وفي الأسنان، وبلاحظ في تكسر في الأسنان. إيش ممكن يكون في عندي؟ صرير الأسنان البروكسيزم هي عملية بقوم فيها المريض بالإطباق الشديد على الأسنان بسبب القلق والتوتر اللي بيحدث له خلال اليوم. غالبا ما بتحدث هاي العملية أثناء النوم. أهم أعراض البروكسيزم: ألم الأسنان والوجه، صداع، ألم وتشنج الفك والعضلات المحيطة به، اضطرابات النوم، وتكسر الحشوات والأسنان. للوقاية من البروكسيزم: القيام بتمارين إرخاء العضلات، تدليك الفك قبل النوم، وتجنب الأطعمة والمشروبات المنشطة. ولعلاجه نستخدم النايت جارد. دكتور،